اليوم نحو زليكاف. زليكاف هي يعني منطقة حرة لإفريقيا. أين تقع الجزائر؟ في زليكاف في إفريقيا. نظن باللي الجزائر عندها كل الإمكانيات والقدرات باش تدخل في السوق الإفريقي. ربما عندنا بعض من النقصات في السرعة باش نكونوا داخل زليكاف، احنا رانا ندرسوا في هذه القضية. Mais SIPA يعني الكونفدراليه تاعنا واجدة واستقبلت يعني وفد من عند زليكاف وتكلمنا معاهم وزاروا الشركات تاعنا، والحمد لله شافوا بلي الجزائر عندها يعني قدرات وامكانيات حتى في التكنولوجيا اللي رانا نقدموا فيها للجزائر واللي تقدر تروح لافريقيا. نظن باللي نقدر نكونوا الاولين في la ZLECAF. نظن هذا السوق راح يفتح لنا مجال كبير للصناعيين تاعنا والمحولين، وخاصة في الزرع. انا اليوم الفواكه والخضر اللي رانا نخدموا في بلادنا راهم بسعر، نحن نشوفوا بلي صح رانا في بعض الامور نهضروا على يعني الغلاء اللي راه في بلادنا، ولكن هما راهم 10 مرات اغلى، لان هذا السوق يقدر يسمح لنا باش ندخلوا les excédents تاعنا، نقدروا نبيعوا من la ZLECAF ونقدروا نجيبوا من la ZLECAF. احنا ماشي متخوفين من السوق زليكاف، احنا au contraire زليكاف احنا رانا نشوف فيها سوق كبير، ان اكثر من 2400 مليار دولار هي تجي من الخارج. احنا لو كان نطمعوا في 5% راهي 200 مليار. يعني حبيت نقول بلي نقدروا ندخلوا للسوق. على كل حال لازم الشركات تاعنا يتنظموا، يكونوا ايزو 22000 certifiés، يتبعوا يعني الوزارات واش راهي تتبع. وزارة التجارة راهي مدت tout un enseignement صاير داير باش الشركات تاعنا يكونوا يعني brillantes 5 étoiles وندخلوا للسوق، وراح يكون ربح لنا الجزائر في زليكاف خير من المنطقات الاخرى اللي كنا احنا معاهم.